الله يساعدكم حبايب. شلونكم؟ ان شاء الله مرتاحين. طولنا عليكم هوايه وماكو تفاعل وماكو فايده، بس ما يخالف، انا قلت لكم ابقى وياكم لاخر نفس، باقي وياكم حبايب قلبي. تحياتي للجميع، مشتاق لكم جميعا الكل بدون استثناء. موضوع صغير، موضوع صغير، احنا مو بصدد هذا الموضوع وانما بس للتذكير. اكو عندنا هنا واكو اللي برا والمحافظات والبقيه والكل، والله الكل على راسي بدون استثناء. بس حبايب قلبي احنا هذا قلنا جنيناه شنو؟ الطير للونسه وللتعارف، ما جنيناه للمزامط والمكرهانيه والحقد والحسد والمدابل. لا، ما جنينا لهاي السوالف، جنينا للونسه الكل بدون استثناء. بس شباب يعني هسه انا اباوع على الجروبات وعلى الفيس يعني مدابل وحكي زايد اكثر من اللازم. يعني واحد يعير بالله، واحد يقول له انت روح اغسل ملابسك، واحد يقول له انت هذا التيشيرت مالك هيك بيه، هذا يقول له البنطلون مالك صدق كذي. يعني انت الطير جابه على هاي السوالف، الطير جابه. احنا الطير قلنا جنيناه للونسه الطير جنيناه للونسه، نتونس عليه مو هو يتونس علينا. وثاني شيء انت من تقول انا افك طيوري للونسه، صحيح؟ لا اقسم بالله، لا الله يشهد علي، الله يشهد علي، هذا كلامي يتعداهم ويوصل ذاك الصوب. شكو واحد يقول افك طير الونسه، اقول له تكذب، والله تكذب، مو للونسه، هاي للمزامط. هاي تدور صيت وتدور تريد تكسر صاحبك، ولا انت روح انت فك طيورك وحدك. ابو يونس قول له هسه شوي يدق عليك بابا دا يصور. انت تريد تفك، روح اخذ طيورك فكن وحدهن. ليش تقول انا والله طالب فلان وانا على فلان وانا على الفلاني وانا على بغداد وانا على مبار وانا على النجف؟ عمك اكو عالم تستحي تشيل طير بيدها، اكو عالم تستحي تسافر والله، وتستحي تروح تجيب اكل من السوق، ما تخلي واحد يعرف بيها هي عندها طيور. عالم كبار جناية راقين. انت جاني لك سمع مخمطات وخابص الدنيا والفيس والكراتين مالكم، وين ما رحت يم بيوت وفيط ولا ما فيط، والصوافير مالتكم. عمي تحياتي لكم حبايب قلبي، اللي يزعل خليه يزعل، ماكو مشكله. انا اوجه كلامي هذا، اللي يسمعه نصيحه اخ لاخوه، والما يسمعه لا والله مو مشكلتي. حبايب قلبي يعني الطير اللونسه للتعارف، مو تشيله بكراتين وتطلع الطوبر بيه بالشوارع وتفتر بيه بالشوارع وتوقف بالاركان وتفك وصورني وانشرني ونزلني على الفيس ونزلني. لحد هاي اللحظه وانا العالم كلها تعرفني، ولحد هاي اللحظه استحي اطلع وجهي بالقناه. ثقوا بالله استحي. ويانا ما مسوي شيء غلط. هاي الحمام مو حرام جنيته، بس انت من تسوي شيء مخالفات الله ورسوله والشرع والدين ما حد يرتاح لك، ما حد يريدك. يعني انت لازم لك الكراتين وسبعة مدي 8 واقفين بالركن وشايلين صفاراتكم وطراقيعكم، والله دفك والله للونسه. اني والله هاي الفكه للونسه، بس اني جاي طالب حي الفلاني. دقعد يا عمي، دقعد يا عمي، دقعد. هن طيوره كذا عدن كل بالسطح 30 طير، واتكت لك من تفكوهن اليوم، تفكون الصبح بالليل تجون تدوروهن. يعني انا تليفوني ما يسكت، هم يفكون هنا، انا ربعنا كل ساعه مخابرني يدقعدوا. يعني انت تفكهن الصبح وبالليل تروح تدور الهين. يعني ايش عندك انت؟ بس قول عندك زاجل، عندك احمر، ما ترهم يا حبايب قلبي، والله ما ترهم. المهم تحياتي لكم حبايب قلبي، اللي يسمع الفكات هاي لا يروح ولا اعلق ولا اطب لهم، الله شاهد، ولا اعلق ولا اطب لهم. يعني انا يمكن راح يسمعوني ربعي ينشرون على الجروبات على الفيس، علقلهم يعني اجاملهم، والله استحي. عاشت ايدك اقول له هاي بطل منور. يعني هو فاك طيور، انا اقول له منور.
ما اريد احسس يا اخي، يا اخي حيس يا ابن الحلال، يا اخي ما ترم والله ما ترم، سويتوها بدون ملح عمي، بدون ملح سويتوها والله فضيحه قشره، كراتين وبالافرع وبالهاي، والعالم تداوم والمدارس والدكتور والضابط والشيخ والامام وخطيب مال الجامع والسيد وغيره، وطالع وشايفك مو النظره قلبتوها علينا غير شيء، يعني من وراكم كرهنا الحمام، ثقوا بالله من وراهم كرهت الحمام اني. ما يصير يا حبايب قلبي ما يصير، يعني خلي احترام إلك والشيء اللي تجانيه انت. المهم حبايب قلبي هذولا ما لنا علاقه بهم، بس وضحت لكم صورتهم. اني نازل يومين، صار لي هوايه بالدوام ويومين نازل، باكر اذا الله شاء وستر ملتحق. تحياتي للجميع. فرخات عندي، اللي يريد هنا يخابر يجي ياخذن من بكوري. فرخات هاي قطع هذا تشوفوا حبايب قلبي، فرخات صغار، فرخات حلوات. انا ما عندي فرخ مو حلو، شوفوا فرخات حلوات. هسه راح نشوفكم خواتهن الباقيات. هذني شوفوا ذني برا بعد نكون نطينه. شوف هذا الشمعي، شوف ذني، هذا البحمر، بعد عندنا هنا، عندنا هنا طالعات والله. لا والله ذني اللي يريد حبايب قلبي خابرني عليهن يجي ياخذن عددهن مو هوايه، يعني ما اعرف والله ما عادهن، بس اللي يريدهن يخابرني. شوف ذني هسه برا كم فرخه، اللي يريدهن يخابرني انطي العنوان يروح ياخذهن من بكوري. ماشي حبايب قلبي، تحياتي للجميع بدون استثناء. صار هواي يعني ما مطول عليكم وما متواصل وياكم، بس على اجواء والله. ماشي حبايب قلبي، اشوفكم بخير وتحياتي للجميع. هاي شوف هذا البحمر، هذا شوف الهزلبي باع هو صغير باع. هذا اخوه البرخ الشمعي، هذا الاخ، هسه يحسبهم بكوري، واللي يريدهن كل الهلا بيه. يعني خابرون والله على فرخات، بس تعال احفظ رقم ويدق علي من يطلع. انا ما علي خلق هاي السوالف، وانا قايل لهم اياه والله من زمان، بس هسه ذني موجودات حبايب قلبي، واللي يريد يخابر بخدمته اني. تحياتي للجميع.